السلام عليكم المشاهدين الاعزاء، من كنت كامل لاباس دارون بخير ما التعواد من كل شيء مزيان. نتمنى لكم في الفيديو ديالو بخير وعلى خير. الصعد لهنا بفولكي غصة بغا ندغ الحلويات حلوات الهلال. هذه التشكات فولكي تسهل تبارك الله. ايوا الجسم تحتاج الربعة الزبدة د 4 تقلاي، الكاس الزيت، الكاس سنيده، الكاس الكوك. ايوا صافي دمست ادو كان كلشي. ادو كانت عجنت الزبدة انا كي خديت عجنت زيت تاس ادو كانت الزبدة دمست سنيده كي خبسين زيت تاسين مدينة الزيت نتات كي خديت تفسي مزيان. ايوا صافي زيت تاسين مدينة تيقلاي زيت تاس الكوك. صافي زيت تاس التخميرين تاع حمراي ديال التومليلت. صافي تعجنت الخير انا كي كلشي تعجنت. هاكا غادي تفيتي ميكسيميك هاد تعجنت تفيتي ميكسيميك هاكا العجين سي خصها دير شكي رطوب هادو ريقار. صافي تو كانت عجنت كي خديت تعجنت تغرفت ستة غادي راس تما على الفرشيطه تشكل راس الفرشيطه باش كيس كلشي لين الزواقات. صافي تبيت الكاس صافي تبيت الكاس تشكل ستو فران. هو الزواقه يطغى ما كيم يعجبن. تريتا داسك السكر كلاصي تكتاس تريتا داسك الشوكولاتة داس تريتا داسك الشوكولاتة كله تريتا داسك الشوكولاتة نص نص تفلت نص تريتا داسك السكر كلاصي. المهم الناس ديتا ديال تشكي فولكي هاد تلقى الحلوة يفولكي نباركن. ايوا نتمنى يكون يعجب الفيديو نغص يكون يعجب هذا غورتو مشجعات نون لايكات نون هذا فضلا ولا يسامران.